ربك أحدا. المسألة مسألة أعمال صالحة يا إخوان، من أبطأ به عمله لم يسرع به نسبه. والله أني أقولها وأنا أكثركم تقصيرا، لكن هذه هي الحقيقة الواقعة. ليست قيمتنا في الملابس ولا في الهندام ولا في العطر ولا في الثياب ولا في الأموال ولا في الأرصدة. القضية أيها الإخوة الكرام هي أعمال صالحة تقدمها لنفسك تلقاها في الآخرة، إما عمل ينجيك وإما سيئة تخزى بها ويخزى بها العدو، أجرنا الله وإياكم منها. ولذلك إن الحسنات يذهبن السيئات، ذلك ذكرى للذاكرين. الحسنة ينجو بها صاحبها، يذهب معه 3 إلى قبره: أهله وماله وولده، عمله وماله وولده، ويرجع 2 ويبقى عمله. هذا اللي حرص عليه، هذا اللي يبقى معك في الدنيا وفي الآخرة، ما فيه إلا عملك الصالح. ولذلك أيها الإخوة الكرام، الإسلام رتب لنا أمورا حتى لا نخدش الحسنات ولا نضيع الأعمال الصالحات. فقال لا تسب فلانا ولا تشتم فلانا ولا تظلم فلانا ولا تفعل كذا، كله لأجل هذه الحسنات أن تبقى لك في الآخرة. والإشكالية أيها الإخوة الكرام أن الإنسان إذا تغادر من هذه الحال إلى حال البرزخ توقف العمل تماما إلا عملا فعله مستمر، وإلا فإنه لن يكون له حسنة واحدة. ولذلك كان النبي عليه الصلاة والسلام يبين للناس: مالك خير مال من مال والدك، أو مال والدك خير لك. هذا بيان: من عمل صالحا من ذكر وأنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. مسألة أعمال يا أخوان. والله ما الفرق بيننا وبين صحابة رسول الله رضي الله عنهم إلا في العمل الصالح. ولا والله الأجساد نفس الأجساد، والعقول والمآكل والمشارب نفس الشيء، يأكلون كما نأكل، لكن قيمتهم عند الله عز وجل أعظم بسبب العمل الصالح. وإذا جئنا إلى أبواب الأعمال الصالحة وجدنا أنها مراتب، فليس كل عمل صالح مثل الآخر. وأنا أعجب من كلمة ابن القيم رحمه الله تعالى، وهو يصف الأعمال الصالحة والحسنات فيقول: مثل الأعمال الصالحة في مراتبها وفي أدائها وفي كيفيتها. شوف الآن الصلاة اللي صليناها، الناس يختلفون، واحد صلاته بأعمال بحسنات كثيرة، وواحد صلاته ما أدري فيها حسنة ولا ما فيها حسنة. لذلك أخبر النبي عليه الصلاة والسلام بأن شخصا يصلي ليس له من صلاته إلا التحية، يقوم الليل وليس له منها إلا التحية. واحد يصوم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش. وين الأعمال هذه كلها ما يحصلها في الآخرة، ما له شيء. وهذا إذا كان سليم بعد في التوحيد، ولا إذا كان في شيء في الإخلاص وفي العمل. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. لذلك أيها الأخوة الكرام، يحتاج الإنسان أن يكون خائف ويحرص على هذا العمل الصالح حتى لا تزغ. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، حتى نثبت على هذا الدين. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن. ما في أخطاء في التوحيد. التوحيد لا مجال للخطأ فيه أبدا. ثم بعد ذلك نحن نتكلم عن من سلم ثم جاء إلى العمل الصالح، إلى هذا الباب العظيم الذي به نجاته في الدنيا والآخرة. والله ما ينفع قريب ولا بعيد غير العمل الصالح. جابر بن عبد الله الأنصاري أبو عبد الله بن حرام الذي جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم بعرجته، ثم دخل فقاتل واستأذنه فقاتل فقتل فاستشهد في تلك المعركة، ثم دفن فجلس مدة طويلة تزيد على 2 أو 3، ثم أراد أن يفرق القتلى، يراد أن يفرق قتلى أحد، وجاء إلى والده لأجل أن ينقله من هذا القبر الجماعي إلى قبر المفرد. فلما أخرجه فإذا هو كهيئته يوم قتل، كهيئته يوم قتل. هذا عمله مثل عمل واحد آخر ما يدري الصلاة كم صلى فيها،
الفرق في الأعمال فقط، كما قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه. يقول أبو ذر الغفاري رضي الله عنه، وهو رجل مسك الدين على أصوله، يعني ما أراد أن يحدث الناس أو يغير أو يبدل على ما كان عليه في عهد النبي عليه الصلاة والسلام. ولذلك قال له النبي عليه الصلاة والسلام في عهده: يا أبا ذر إذا رأيت الناس حازوا اتركهم. واعتزل فعلا. يقول: إنكم لتعملون أعمالا هي في أعينكم أدق من الشعر، كنا نعدها على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم من الموبقات. الفرق في الأعمال، الفرق في الأعمال. ولذلك ما كان أحد من الصحابة رضي الله عنهم يرى أنه فعل شيئا، مع أنهم أهل أعمال صالحة كبيرة جدا، لكن ما يرون أنهم عملوا شيئا. ونحن إذا عملنا عملا صغيرا كبرناه وفخمناه وعظمناه. لكن تعال إلى الجانب الآخر، لو واحد منهم يفعل سيئة أو يخطئ بخطأ يسير جدا تجده يكبر الأمر أكثر من الناس. يحكى أن صبيا أسلم وحسن إسلامه بين يدي النبي عليه الصلاة والسلام وطلب العلم عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلعله في يوم من الأيام رأى امرأة تقضي حاجتها النظرة الأولى. البيوت أول كانت الستر ضعيفة جدا، وربما من خلقة ونحوها وستارة معينة، فلعل الهوى حركها فرآها، ثم قال: والله ليخبرن الله عن حال نبيه عليه الصلاة والسلام. فخاف على نفسه، ما سوى خطأ، لكنه كان يجهل هذه القضية، فقال: أكيد بينزل فيني القرآن. فذهب واعتزل الناس في صومعة في جبل، في غار في جبل، وأخذ يبكي ليلا ونهارا، ويصلي ويبكي ليلا ونهارا. فافتقده النبي عليه الصلاة والسلام وسأل عنه، فقالوا: يا رسول الله لعله يذكر في مكان كذا وكذا. قال: يأتون به. فأتوا به فأخبره الصبي ما فعل أو ما رأى، ثم حضرت نفسه بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: روي أنه قال عليه الصلاة والسلام: ذلك شاب مزق الخوف قلبه، خوف من الله عز وجل، مزق قلبه، هو الذي أماته خوف من الله عز وجل. يا أخوان، المشاعر تختلف، ولذلك يقولون الحياة اختلفت، الزمان اختلف أبدا، وإنما العمل اختلف. أعمالهم غير عن أعمالنا. والله أنت لو تشوف الآن وضعك وأنت تعبان، الآن في التطبيق العملي، جاي من الدوام وتعبان وجاي وقت صلاة العصر، وأنت الآن يا دوب تغديت وأخذتك غفوة أو نعسة أو نحو، ثم أذن المؤذن. في تلك اللحظة لو نشطت إلى الصلاة في المسجد مع الجماعة في أول من صلى لوجدت أثر ذلك في حياتك. ولذلك نعود إلى كلام ابن القيم رحمه الله تعالى، يقول: الحسنة تغلب مئات الحسنات. حسنة تغلب مئات الحسنات، قال: حسنة أثقل من مئات الحسنات، ومثالها مثال جوهرة، فكم تعد في قيمة هذه الجوهرة من الدراهم؟ جوهرة واحدة، لكن كم قيمتها من الدراهم؟ يمكن تجمع لك خياش دراهم، وهذه جوهرة واحدة فقط، لكنها توزن آلاف مؤلفة من الدراهم. فلعل حسنة واحدة توزن آلاف مؤلفة من الحسنات. ولذلك هذا الدين يدعونا إلى التكيف الصحيح أو إلى الكيف الصحيح في أداء العبادة، تعظيم العبادة، تعظيم من تقف بين يديه وتسجد له سبحانه وتعالى، ومن تقرأ له كتابه، ومن تذكره ليل نهار. والله معادلة سهلة جدا يا أخوان. أهل السنة والجماعة يقولون: الإيمان يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية، فقط هو عمل صالح.
الذي جاء إلى النبي عليه الصلاة والسلام قال: يا رسول الله، ادعو الله أن أكون رفيقك في الآخرة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أعني على نفسك بكثرة السجود. وقال عليه الصلاة والسلام لأبي أمامة: إنك لن تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة، وكتب لك بها حسنة، وحط عنك بها سيئة. يزيد الله عز وجل في الخير، تنقص على نفسك. ولذلك أيها الإخوة الكرام، احرصوا على حسنة ابن القيم رحمه الله تعالى. إذا رأيت منك تكاسلا وأنت عندك رواتب ما صليتها، روح صلي. شوف فرق هذه الراتبة عن الراتبة اللي أنت تكون بالمغرب شبعان نوم ومرتاح وماكل وشارب، تجي تصليها وأنت تثاوب. في الليل وأنت تبي تنام نعسان تقوم تصلي الوتر قبل تنام، شوف أثرها على نفسك. اتصل علي أحد الشباب قال: يا شيخ صلاة الفجر ثقيلة علي، كل يوم تفوتني بصلاة الجماعة. قلت له: ماذا تفعل قبل النوم؟ قال: والله بدي يجيني النوم وأنام. قلت: طيب الليل أبغى منك تقرأ شيء من القرآن قبل أن تنام، ثم تصلي ركعتين وتنام على ركعتين. من بكرة اتصل علي وارسل لي رسالة وقال: يا شيخ، أول واحد صلى في المسجد ذاك اليوم الفجر أنا. راح الكسل اللي يعاني منه كله. المسألة في بأيدينا أصلا، في يدك أنت أصلا. قال: أنا الحين ما أبغى صلاة الفجر بصلي، أبغى أقوم الليل. قلت: والله إن زدت زاد الله عز وجل في الخير. ادعو الله عز وجل وزود في قراءة القرآن وفي الصلاة ونام، تقوم بإذن الله تعالى. فلذلك يا أخوان المعادلة هذه في مصر من أهل الخير. جاء إليه شخص وقال: والله أنا حطوا عليه مخالفة، وقفت وقفة خطأ في السيارة وأنا يلا دوبي صاحب تاكسي يا دوبي يطلع. فقال له هذا الشيخ، قال له: ليس لك إلا الله عز وجل، تخلص من المخالفة عليه، ادعو الله عز وجل، صل في الليل ولا أحد يسمعك إلا رب العالمين، والله يقضي حاجتك سبحانه وتعالى. يقول: فتلك الليلة قام يبكي ويصلي ويبكي ويصلي ليلة كاملة، لأنهم الآن يحجزون التاكسي حقه المسكين وما عنده مجال يترزق منه إلا هذا المجال، هذا النشاط. فيقول: من الصباح يقول ذهبت إلى المخفر على الموعد اللي بيننا وبينهم. يقول: فلما جئتهم يقول طلع ناظرني الضابط فقال لي: أنت اللي مسوي مخالفة؟ قلت له: نعم. قال: خلاص نص المخالفة طاحت، عطنا نص بس. يقول: أنا ما عندي حتى النص، ما عندي. يقول: فرجعت الشيخ قلت: يا شيخ ليلة كلها صليت ليلة كاملة ولا طاح لي نص مخالفة. قال: هذه ليلة واحدة نص مخالفة، كم لو كانت ليلتين وثلاث ليالي أو 4 ليالي، يقضي الله جميع حاجاتك يا شيخ. ولذلك لا تنظر إلى المخلوق ولكن انظر إلى تعاملك مع الخالق، وانسب كل هذا إليك، إلى تقصيرك أو إلى عملك الصالح الذي عملته. ويا أخوان والله العمل الصالح إنه يزيد في نشاط الإنسان وفي راحته وطمأنينته ويشرح قلبه ويشرح نفسه. الذي يتعبد لله عز وجل بعباده بالليل والنهار ويشرح خاطره ما يوصف. ليش كثرت في هذه الأزمنة الآن الأمراض النفسية والضيق والهم والنكد في العيش، والأطفال ضايقين من البيت، يقولون كل يوم نبغى نتمشى نبغى نطلع إلى آخر. حتى البيوت الآن ما تحوي أهلها ولا تأويهم ولا تحتويهم، كله بسبب قلة العمل الصالح في ذلك البيت. ولو زاد العمل الصالح في ذلك البيت لكان لأهله فيه ملاذا وراحة وطمأنينة وسكينة بإذن الله تعالى. تصور مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم لما انتقل إليها العمل الصالح وجاء النبي وصحابته إليها وكان العمل ليلا نهارا فيها، من جاء من المشركين يريد المرور بالمدينة كان يسلم، وقد أخبر بذلك العلماء. قالوا كانوا يسلمون، حتى أن أحدهم جاء وهو عمير بن وهب إلى النبي عليه الصلاة والسلام يريد قتل رسول الله صلى الله عليه وسلم، حتى أنه قال لصاحبه سفيان، قال له: إن قتلت هذا الرجل ماذا لي؟ قال: أنا أما أطفالك وأما ديونك فعلي، فاقتله، اذهب واقتله. فجاء إلى النبي عليه الصلاة والسلام صفوان بن أمية، فلما جاء عمير بن وهب يريد قتل النبي صلى الله عليه وسلم، وقد تكفل له صفوان بن أمية بأولاده وتكفل له بديونه، فجاء فجلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم. قبله كان قد أخذه عمر بن الخطاب
فجبذه جبذة شديدة حتى جاء به إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقد مسك سيفه في نحره، وكان السيف مشحون بالسم يريد قتل رسول الهدى عليه الصلاة والسلام. فقال له النبي عليه الصلاة والسلام: أرسله ابن الخطاب. فأرسله ابن الخطاب رضي الله عنه فأجلسه بجانبه. قال: ماذا جئت تريد يا عمير؟ قال: والله يا محمد ما جئت إلا لخير، جئت لأفتدي هذا الأسير الذي بين يديك. قال: لقد قلت شيئا وكنت قد صنعت شيئا آخر. قال: ما هو؟ قال: ما جلست أنت وصفوان بن أمية فقلت كذا وقال صفوان كذا؟ قال: بلى والله ما اطلع على ذلك إلا أنا وصفوان والله سبحانه وتعالى، أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. مباشرة هذا عمير بن وهب لما فتح النبي صلى الله عليه وسلم مكة ذهب يبحث عن صفوان بن أمية صاحبه، وكان يدعو بالكذاب، يقول: أنت كذاب، رحت تقتل محمد ثم جئت صابئا. قال: فجاء إليه يبحث عنه حتى جاء به إلى النبي عليه الصلاة والسلام، وجلس صفوان مع النبي فترة ثم أسلم. فأصبحت المدينة كلها بيئة هداية، بيئة خير، بيئة سكينة. يخلق عمل صالح لأنه منتشر في هذه البيوت. فتصوروا لو أن هذه بلدتنا كل البيوت كلها على خير وصلاح وعبادة وقراءة قرآن، كيف ستكون المنطقة كلها؟ لو كان الناس على هذه الحال كيف ستكون أحوالهم؟ لو كانوا أهل الأحساء وأهل الشرقية كلهم على هذا العمل الصالح كله، ماذا ستكون أحوال الناس؟ وهكذا العالم كله. هذا الدين جاء ليعيش الناس في الخير والرخاء والسكينة، ولكنهم أحدثوا أمرا وابتعدوا عنه وكان من نصيبهم الشقاء. أسأل الله عز وجل أن يجمع بيننا وبينكم على خير، وأن يختم علينا بالخيرات، وأن يثبتنا على الإيمان في الدنيا والآخرة. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. بسم الله الرحمن الرحيم.